سلام البنات، كي راكم؟ لاباس غاية؟ ان شاء الله تكونوا بخير. راني عاودت وليتكم فيديو شباب كيما نتوما وحلو كيما نتوما. شوفوا الفيديو تاع اليوم يهمنا كاع، صاي شيرات، يهمنا كاع، يهمك انتيا، يهم بنتك، يهم وحده enceinte. قعدوا في هذا الفيديو تفرجوا حتى الاخير باش تستفادوا معايا، وما تنسوش تخلوا لي الاشتراك نتاعكم كيما العادة و commentaire حلو كيما نتوما. وتعرفوني كي نطلع عليكم غير بالطاقة الايجابية. مالا نوضي اختي، هذاك الشعر اللي راكي معصباته وقاعد مجعد تما وتروحي لراجلك كيما هكاك، اختي نوضي نفضي الغبرة على روحك وستيكي روحك كاع. ما نتهيتوش خواتاتي، ما نتهيتوش. نوضي اختي برا، تعرفي النسا كيش راهم يطيروا، النسا شعرهم راهم مسبسب برا. نوضي تنتي يا اختي، قلشي عميرتك. اليوم الحرة عندي، صاي اختي الحرة عندي. اليوم انا جيت نفيدكم هنايا وجيت نعطيكم واحد الحماس واحد الطاقة ما تامنيش راسك. صاي اما لحل ودنيكم، ما كانش سبه تاع راكي مريضه ولا بنتك صغيرة ولا. هذا الفيديو تاع اليوم يهمكم بزاف ويخصكم بزاف، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. bon كيما كنتو تشوفوا حنايا، انا تاني هذه مرت خويا. شوفوا ما شاء الله عندها واحد الشعر، الله الله، راك تشوفوا كيش داير ولا مجعد، ما تامنوش. désolée مرت خويا، والله لا نبغيك تعرفيني، انا نبغي نعلق زعما الحقيقة. هاو دوك انا عندي غير زوج خوتي، ها عندي غير زوج، عندي هذه وعندي بنت خالتي هذه كنا. هاو نتهلا في بنت خالتي وهذه لا، ها وهذه اللي ساكنة معانا، هاو هذه تاني نتهلا فيها. هاو باينة هذه انا عندي كيف كيف، كي بنت خالتي كي هذه، والله لا نبغيهم في زوج ونبغي نقلشهم. donc هذه تاني دايرة noir corbeau، باش هو شعرها كيما كنتو تشوفوا في حاله لا يرثى لها، يعني اللي شعرها قوي بزاف ومجعد بزاف، الشعر الافريقي، بنتك عندها 5 سنين، 6 سنين، 7 سنين وطلع، وحده بالحمل، هذا الفيديو ليكم spécial. صاي البنات، هذا الفيديو ليكم spécial. شعرك يولي حرير بلا brushing، واختي شعرك يولي حرير بلا brushing. صاي يعني غير كي ديريه اغسلي شعرك، شعرك يولي الله الله ما شاء الله. صاي البنات، واللي شعرهم تاني ما يطوالش، اللي شعرهم متضرر بالسبايغ، اللي صحابات les mèches، اللي صاي تاني شعرهم راهم في حاله وناشف، اللي شعرهم يطيح، هذا يعني غادي يخرجكم من هذه الغرقه وغادي تدعوا لي دعوه خير. على بالي، على بالكم انا نجيب لكم غير الحاجة اللي زعما صح شابه، حاجة اللي ماشي شابه ما نهضرش عليها. و déjà غادي لكم فيديو على الصوالح اللي ما تشروهمش. هيا قلت نفرح مرت خويا ان شاء الله وندير لها هاد la cystéine. هذا البنات اخر تقنية يعني في علاجات الشعر، هو يعالج الشعر ويسرح الشعر ويدير فرد للشعر ويزيد مرمم. هذا البنات ما تندموش عليه، كي راني نقول لكم حاجة ما تندموش عليه. صاي البنات، كي شعركم تغسلوه ويولي حرش، روحي commenter لي اختي وقولي لي بلي نجات كنتي تكذبي علينا. صاي اختي، انا ما نكذبش عليكم، نجيب لكم غير الصح، وطبقته قدامكم ودرته لزوج تاع les clientes تاعي ما شاء الله. يعني هذا عاد كيخرج. ونزيدكم حاجة، على بالي غادي تقسوني من شريته وكاع، نخلي لكم la page نتاعهم في صندوق الوصف، ونخلي لكم تاني الرقم نتاعهم هذا، واتصلوا بهم وما تصيبوش هاك ولا هاك، يعني ما عندكمش وين تجيبوه، لانه هذا المنتج حصري تصيبوه متوفر غير عند هادو. وزيد الحاجة الشابة اللي غادي نفرحكم بها، فيه zéro formol، يعني امن للصغار والكبار، من العمر 5 سنوات وطلع تنجمي ديريه لبنتك عادي جدا وزيفتيها تقرا الله الله، شعرها مسبسب ما شاء الله عليهم ما شاء الله. ان شاء الله ربي يخليهم لكم ويكبرهم في طاعتكم وطاعة ربي سبحانه. والبنات تاني اللي راهم بالحمل تاني نبشركم اختي، ماشي غير راكي بالكرشيه مدخله روحك في couverture وعطيتها للرقاد. ها اختي لا صح، المرض الله غالب، ان شاء الله ربي يعطيك ساعة زينة. بصح ثاني راجلك 9 اشهر اختي وهو يشوفك كيما هكا، نوضي اختي نوضي، ما كاش سبه، كلشي الامكانيات راهم كاينين. نوضي اختي قرعي ديك العصابة وديري هذا la cystéine وروحي ترحمي عليا، ترحمي عليا. الحق انا خويا راه غير مخلوع في مرته، قال لي والله لا شعرها راه كي الحرير، هي غير تمشى مسكينه مع هذه مرت خويا مسكينه vrai ناس مليح. تخيلوا غير تمشى ودير لي هكا، شوفي شوفي كي راه يردح، شوفي شوفي. ان شاء الله ربي يحفظها ويحفظكم انتم تاني. نمشوا البنات لطريقه التطبيق ونولوا للصح. les coiffeuses هذا ننصحكم به تشروه باش la cliente تاعك تروح فرحانة وتدعي لك دعوه نتاع الخير. شوفوا اول حاجة البنات، نغسلوا شعرنا كاي علاج، يعني كيما البروتين والكيراتين، نغسلوه بال shampoing clarifiant باش يحل لنا المسامات نتاع الشعرة. البنات اللي ما يعرفوا ال shampoing clarifiant شنو هو، هو شامبوان يحل لنا الحراشف تاع الشعرة، باش هذوك الحراشف كي ينحلوا يدخل هذا ال produit البروتين وكاع في هذاك الحراشف. وهذاك ال lisseur كي نبلعو به من بعد هذيك الحراشف غادي نبلعوهم على هذاك البروتين. ça y est فهمتوا؟ دوك تفهموا ان شاء الله غير بشوية، وتبعوا الفيديو تاعي باش تفهموا يعني خطوة بخطوة. تعرفوني البنات، انا قلت لكم الحاجة اللي كاينه والحاجة اللي تخرج غادي نخرج معاها، اي على جالكم باش ما تطيحوش في الغلطة، باش كي تشرو منتوج تعرفوا واش تشرو. هنا نغسل لها شعرها ونغسل لها deux fois، يعني باش نقلعوا لها كاع هذوك الرواسب وهذوك الزيوت اللي يكونوا في الشعرة. نغسلها الخطرة الاولى ونشله ونعاود نرغويه الخطرة ال deuxième، ونخليه هكاك بالرغوه نتاعه، نخليه مده 10 دقائق في الشعر باش تنعرفوا الشعر بلي ça y est حراشت، وهذوك الحراشف تاعها les écailles يكونوا نحلوا c'est bon. ونشف لها شعرها بالسيشوار، ماشي brushing شيرات، غير هكا بالسيشوار نشفوا لها غاية حتى 80% حتى 90%، يعني تقريبا يكون ناشف complet كاع. ونحكم المنتوج السحري نتاعنا la cystéine، ونبقى ن appliquer لها خصلة بخصله مع تمليس. يعني انت كي ديري الخصلة نتاعك وبعدي على الجذور ب1 سنتيم وقعدي هكا تفردي فيه، يعني كيما البنات بكري من كانت ال défraissage وكاع كيما هكاك، يعني نفس التطبيق نتاع البروتين. شوا هو من بعد عنده تطبيق اخر، تبعوا الفيديو باش تفهموا. فردوا الشعر كيما هكا بالشعره وقعدوا تمشطوا فيه خصلة بخصله باش ال produit يوصل لكم لكامل الشعر. والله يعني انا سميته منتوج سحري، علاش؟ يعني فيه بزاف صوالح شابين. اولا يغذي، والزوجة يدير فرد ويردها حرير، ويزيد شعر اللي شعرها قوي بزاف بزاف، يعني كيما نعرفوا الشعر القوي بزاف ما ينفع معاه لا بروتين ولا والو. سما هذا la cystéine غادي الشعر يردها لك رقيقه وتهود direct. ça y est فهمتوا؟ نزيدكم تاني حاجة شابه، طريقه التطبيق تاعه سهلة بزاف وما فيهش الريحة وما يدير لكمش الدخان، سما مليح حتى اللي حنايا les coiffeuses، تعرفوا حنا اللي نخدموا ب les produits وكاع يضرونا. donc هذا شباب بزاف بزاف، يعني خدمت لها بواحد الارتياح ما تامنوش ريسانكم، ما كان لا دخان لا والو، يعني امن بزاف بزاف. بالنسبة للمنتوج البنات يديروا لكم التوصيل حتى الباب المنزل، وزيد بزيادة الحاجة الشابة يبيعوا لكم تاني ب la dose، يعني مليحة بزاف للناس اللي مريحين في الدار، يعني ما يحتاجوش قرعه complète، دوزه ولا زوج غادي تكفيك، يعني على حساب شعرك الكثافة نتاعه والطول نتاعه. مليحة بزاف تشري بالدوزه وتستعمليه يعني في الدار احسن. راني وريت لكم طريقه التطبيق، غادي تشوفوها خطوة بخطوة هكا باش وحدكم في الدار وديروه، وعنده نتيجة 100% كي تغسلي شعرك يعني بلا brushing يولي لك رطب حرير. وبالنسبة للسعر يبيعوا la dose 500,000، وقرعه صغيرة نتاع shampoing clarifiant 10,000، يعني 10,000، وقرعه complète تاع 1 لتر بالنسبة للحلاقات يبيعوا 3 ملايين ونص. ولا ما نكذبش عليكم الشيرات، نخسر 500,000 la dose نشري حاجة مليحة وتقعد لي غاية شعري رطب، خير من اللي نشري كل خطره بروتين ب 100,000 200,000 100,000 200,000 وفي التالي ما ينفعش. علاش؟ هذيك اللي نمشي نضيعه ونخسر اكثر من اللي نشري دوزه من هذا، نشري هذا البنات، يعني شباب بزاف بزاف والله على رقبتي. و même غادي قلت لكم اللي ما خرج لهاش ت commenter لي وتقول لي نجات كذبتي علينا. ça y est اختي، انا باش كي نجي وندير لك فيديو انا ما نخسرش يعني الاف المتابعين على جال منتوج كون ما صبتهش شباب وسييته وخدمت به وروعه وهبال، يعني كيما المنتوجات البنات اللي قلت لكم من قبل وخرجتوا فيهم شابين، هذا احسن واحسن واحسن، يعني ما شاء الله على هاد le produit. انا c'est bon، يعني نقعد نخدم غير به في الصالون، واللي تبغي تجي تاني عندي للصالون appliquer لها تاني مرحبا بها على العين والراس. والحاجة تاني شابه كي يديروه للاطفال، يعني الصغار كي يروحوا يقراو، كيما تعرفوا الصغار يشوفوا وحده شعرها رطب تقول لك ماما انا تاني شعري علاش ماشي رطب ومنا ومنا، شتو الصغار مساكين ما تقديش تقنعيها. donc باش éviter داك ال lisseur اللي كل خطره تشوطي لها في شعرها تشوطي لها في شعرها حتى شعرتها مسكينه تموت، شري لها دوزه من هذا و appliquer يه لبنتك وفرحيها كيما انايا تاني فرحت مرت خويا ما شاء الله، ربي يخليهم لي نسا خوتي نبغيهم، وانتم تاني ربي يخليكم ليا. وهنا البنات بعد ما تكملوا طريقه التطبيق في كامل الشعر خلوه مدة نص ساعة حتى الساعة، ساعة و10 دقائق، يعني على الأقل 30 دقيقة. على حسب نوعية الشعرة. شوفوا اللي شعرتها رقيقه تخليها نص ساعة 45 دقيقة، واللي شعرها حرش بزاف والشعره خشينه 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 تخليه من ساعة حتى ساعة و10 دقائق. وبعد ما تكمل هذيك المدة نروحوا نغسلوه بنسبة 30% حتى 40%، يعني تكبي عليه طاسه نتاع ماء فقط، تقلعي ال produit منه شوية وتخليه شوية. والا كنتي دايرة les mèches يعني اللي تقلعيه اكثر من اللي تخليه، فهمتوا؟ سما تغسلوه بنسبة 70% حتى 80%. وبعد ما نشله نروح ندير brushing شباب، يعني جبدي وعاودي ديري brushing شباب، جبدي وعاودي جبدي وعاودي حتى تكملي لها الشعرة نتاعها. ومن بعد نروحوا لل lisseur، وهو يعني الطريقة الاهم في ال lisseur. صغري الخصلة وجبدي وعاودي. انا درت لها بهاد ال lisseur تاع انزو اللي déjà هدرت عليه، روحوا ولوا les vidéos اللي قبل تشوفوا باش يمتاز هاد ال lisseur وشحال شباب بزاف بزاف ومليح بزاف انواع نتاع شعر. دخلوا تفرجوا la vidéo. والخصله بقاو تعاودوا لها، يعني تليسوا وتعاودوا تليسوا وتعاودوا من 8 خطرات حتى ل10 خطرات هكا باش يخرج لكم خدمة شابه ونقيه ويتفيكسي لكم غاية في الشعرة. والله يا البنات لا حاجة شابه، يعني زعما خرجوها لنا وزيد ما فيهاش تعب بزاف. زعما حنا les coiffeuses غادي 80% من التعب تاعنا يروح. وشوفوا la brillance ما شاء الله، يعني مدها لك تم تم تحسي الشعرة déjà le fait اللي تغسليها وكاع تحسي واحد الشعرة هكا هوده، تحسيها رطبه لمعان بلا ما نحكي. يعني شنقول لكم باش سميته منتوج سحري ماشي غير هكاك. والفايده تاعي كاع الحمد لله يا ربي كي مرت خويا فرحتها، وتاني بغيت نشارك معاكم هاد الفرحة نتاعها. يعني نتوما تاني تفرحوا الاهل نتاعكم و les coiffeuses تفرحوا تاني les clientes تاعكم هكا باش تكون عندكم مصداقية في العمل. و cliente يعني ترحم عليك، تبقى كي تشوف شعرها هكاك مهود ترحم عليك. والعرايسه تاني ننصحكم به، يعني ما تروحيش لراجلك هكاك شعرك مشنتف اختي، لمديهم دورو دورو وشري دوزه من هذا واستعملي اختي وتقدي تابليكيه يعني وحدك في الدار، ولا اختك تكون معاك تابليكيه وحدك، ماشي حاجة اللي واعرة. وهنا البنات بعد ما درت لها ال lisseur شوفوا كي خرج لها، يعني ما شاء الله واحد اللمعان وحتى la couleur تبان. بالنسبة للناس اللي دايرين les mèches، درجة الحرارة تاع ال lisseur تكون 180، ماشي فوق يعني ماشي اكتر. والناس اللي شعرهم normal يكون 230 درجة lisseur ديروا به، يعني شباب بزاف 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 يخرج لكم تقعدوا غير هكا غير هكا غير هكا. وهنا البنات بعد ما كملت لها ال lisseur قصيت لها الاطراف، يعني شعرها كان شعرها مهوده، شعرها طويلة، شعرها قصيرة، سقمتها لها ورحت نغسلها لها. بالنسبة للوقت اللي تغسلوا فيه شيرات تم تم لانه c'est bon تابليكا، يعني هذه هي طريقه التطبيق نتاعه سهلة بزاف بزاف. تغسلوها، انا غسلتها باش نوريكم بلي sans brushing قعد لها شباب. من بعد اللي تبقوا تغسلوا البنات تغسلوا ب shampoing sans sulfate وديروا l'après-shampoing تاني sans sulfate، يعني اي حاجة تستعملوها تكون بدون sulfate هكا باش يدوم لكم لمدة طويلة. وهنا نشفتها لها بلا ما نجبدها لها ب la brosse كما راكم تشوفوا، وقعد لها ما شاء الله تحسي الشعرة خفافت ça y est، يعني غير الريح يرفدها كيما هاك. والله العظيم هو انا هذا هو ال plaisir تاعي كي يديروا les clientes تاعي ويخرجوا فرحانين. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو ويعجبكم la cystine اللي هو اخر تقنية في علاج الشعر. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا لي بالخبر. تهلوا في رواحكم وان شاء الله نولوا في فيديو واحد اخر. واللي ماهاش دايرة اشتراك دير لنا اشتراك، والعائلة تاعي كيما العادة راها غير تزيد تكبر. مرحبا بالمشتركات تاوعي الجدد، وبارطاجوا لي la vidéo باش الناس تستفاد وتشري هذا المنتوج، يعني اللي شباب بزاف بزاف باش الناس ما تندمش وما تخسرش دراهمها في الباطل. تهلاو في رواحكم ونموت عليكم و bye bye.